يقول يا كثر عقال الزمن هذا ويا كثر الخبال، وضاع علم ما بين عقلها وبين خبالها، والحق ضاع وضاعت شهوده بحيله واحتيال، والله كريم يحاسب العالم بقدر افعالها، واللي يعرف الحق ويقوله ما خلوا له مجال، ولا يشوف انه غدا في حالة يرثالها، والخبل ما هو مشكله هرجه وطبعه لا يزال، لكن المصيبة غلط العاقل على جهالها، اللي طلبت له الإجابة ما يرد لك السؤال، اثر الغشامة تذبح الرجال يكشف حالها، وإن شفت شكله قل ذا كامل لله الكمال، وإذا هرج ودك يموت وهرجته ما قالها. لا شك أنا عندي وصية في ضميري لا تزال، وصية تحلى على بالي وهو يحلالها، وصات عودا عازر الدنيا بمال ودون مال، قال انتبه عن خدمة أهل المال لأجل أموالها، ووصيك عز النفس لو قدرتك ما تملك ريال، ولأخوت اللي وده فرقاك لأجل ريالها، واحذر من النمة ولا تكذب وحاول للعدالة، ولا تستمع باللي خبط يمينها وشمالها، ولي عسرك الحمل فكر لي جمال، من الرجال انصمطني خرجال اللي يظل ظلالها، وابعد عن اللي ينفعك في حال ويكبك بحال، ولا تنخدع باللي يقول أنالها ونالها، ما كل من سمي ولد يطلع مطليع العيال، الاسم واحد بس تفرق بالرجال أفعالها، عليك فاللي لا نصيته ورشه فوق المحال، وما عطاك دينها ثنتين ولا شالها. سلامتك. صح لسانك. صح بدنك.